تخليك ديما كونيكتي وتمتعك بأحسن تغطية وأول ريزو 3G في تونس، وزيد توفر لك لي ميور سمارت فون وكل الحلول باش تكونيكتي انت بالكلي 3G ولا مع الأصحاب بالكلي دومينو ولا مع العائلة الكل بالفلاي بوكس. وإذا حاجتك بكونيكسيون إليميتي عليك باللايف بوكس. أورانج votre coach numérique. اليوم في اي تك نقدم لكم ميو براسلي تخدم بالريكونيسانس جيستويل وصلت لتونس. تفاصيل اوفر على الويندوز 10 نتاع مايكروسوفت باش تظهر في جافي الجاي. مساء الخير، مرحبا بكم على قناة الحوار التونسي في رونديفو جديد مع اي تك وين نحكيو على اخبار التكنولوجيا في تونس والعالم. موعدنا اليوم باش نبداوه من الجمعة اللي فاتت، والحدث اللي صار الجمعة اللي فاتت كان موعد مع لا سيمين مونديال دو لونتربرونيا. برشا مواعيد حكيت على لونتربرونيا وحكيت مع لي زونتربرونور في تونس، منهم ديبيتينغ بريكفاست، هو موعد تنظمه اورانج تونيزي بصفة دورية. الموعد كان في وسط الجمعة اللي فاتت، حكيت فيه اورانج تونيزي على لونتربرونيا سوسيال ودور التكنولوجيا في دعم النوع هذايا من لونتربرونيا. الكاميرا نتاع قناة الحوار التونسي كاميرا اي تك كانت حاضرة في الموعد هذايا وحضرتكم الريبورتاج. مش غريب على اورانج تونيزي كشركه مسؤوله اجتماعيا انها تشجع الباعثين الشبان انهم يخدموا على مشاريع بالاعتماد على تكنولوجيات الاتصال. اولا لانه تكنولوجيات الاتصال هي ميدان النشاط الرئيسي لاورانج تونيزي، وثانيا لانه اورانج خدمت من اللونسمون نتاعها على خلق فرص عمل للشبان. لونتربرونيا سوسيال اللي تعتمد اساسا على التكنولوجيا كان المحور نتاع ديبيتينغ بريكفاست نظمته اورانج الجمعه اللي فاتت. في الايفينمون هذا تلموا مجموعه من الباعثين الشبان والمختصين ولي كونسلتون ولي فون دانفستيسمون باش يحكيوا على بعض المشاريع والحلول اللي تعطيها التكنولوجيا لتسهيل خلق المشاريع هذه، كيف لقيتها .ان او كرهبتنا.com، وهي بلاتفورم نتاع كوفواتوراج تونسيه. زوز مشاريع انطلقوا من فكرة ولقاو في تكنولوجيات الاتصال الفرصة والطريقة باش يعيشوا ويعيشوا معاهم في رق العمل متاعهم. Aujourd'hui, on est à l'événement Debating Breakfast d'Odyssey, donc de Orange Development Center. L'objectif étant de débattre avec plusieurs représentants, plusieurs intervenants dans le domaine de l'entrepreneuriat social sur tout ce qui est technologie de l'innovation au service de l'entrepreneuriat social, disons. Donc c'est un événement très intéressant parce que déjà on se rencontre entre experts, entre intervenants, entre des entreprises sociales, entre des associations, mais surtout avec des jeunes. Mohamed El Sultani, je suis un ingénieur en informatique et porteur de l'idée karabetna.com. C'est une plateforme de covoiturage. جيت لهوني الديفلوبر سنتر نتاع اورانج باش نقعدوا نحكيو على لونتربرونيا سوسيال في تونس. من l'expérience que j'ai eue durant ces 2 dernières années في l'entrepreneuriat social و en même temps باش نحكيو مع les jeunes اللي sont intéressés بالكونسيبت هذا. في اللقاء زادا اورانج تونيزي استعرضت خبرتها في المجال هذا. يوسف بشاوش الريسبونسابل RSE et ميسينا في اورانج حكى على التجربه نتاع اورانج تونيزي، كيف بعث البروغرام ديفلوبر في 2010، وفي اطار البروغرام هذا تم انشاء الاورانج ديفلوبر سنتر اللي يعتبر فضاء هام لتكوين الشبان ومساعدتهم على بعث وتسويق المشاريع نتاعهم. أو زاد اسبري انكوبيتور، هو مشروع تم بعثه في فضاء جامعي بالتعاون بين اسبري واورانج تونيزي وميرسي كوربس. وحتى التجربه نتاع اورانج على المستوى الاقليمي عن طريق لو بري اورانج دو لونتربرونور سوسيال ان افريك، هو كونكور يشاركوا فيه الباعثين الشبان اللي يعتمدوا على التكنولوجيا في مشاريعهم، وفيه شاركوا توانسه وعرضوا المشاريع نتاعهم وربحوا جوائز. لقاء الجمعه اللي فاتت كان مهم جدا لانه من جديد اكد لي جون زونتربرونور انه كل فكره مخدومه مليح تكنيكمون رياليزابل مع وجود شركات سوسيالمون ريسبونسابل كيف اورانج تونيزي. الفرصه كانت سانحه زاده باش ناكدوا من جديد انه المستقبل الشبان نتاعنا يكمن في الانتربرونيا. من الحلقه اللي فاتت مع الاربعاء قلنا لكم رانا باش نحكيو على البلاك بيري باسبورت.
بلاك بيري باسبورت يمثل العوده نتاع بلاك بيري، خاطر السمارت فون هذايا قاعد يلقى فيه نجاح كبير ياسر، ما عرفتوش بلاك بيري من سنوات. شنو البلاك بيري باسبورت؟ شنو الخصائص نتاعو، وخاصه السؤال اللي يطرح نفسه زعما باش يتلانسا في تونس ولا لا. تشوفوا الفيش تكنيك نتاع البلاك بيري باسبورت في ايتك. شكون قال اللي بلاك بيري ماتت؟ الشركة الكندية لعبت كارتة جديدة من المنتظر انها تأهلها لبداية عودة في مارشي لي سمارت فون. بلاك بيري كشفت من شهر جوان اللي فات على البلاك بيري باسبورت، واليوم الترمينال هذا موجود في الأسواق العالمية. البلاك بيري باسبورت يتميز بالشكل متاعو كاري مع اكران 4 يخرج على القاعدة متاع الاكران 16 نوفيام اللي موجودة اليوم في أكثر لي سمارت فون، ومعاه ان كلافي فيزيك وسمارت. الباسبور رزين نوعا ما، يوزن 196 جرام، فيه ان اكران 4.5 بوس عليها اون كوش غوريلا جلاس 3، فيه 3 جيجا دو رام، 32 جيجا دو ستوكاج، وفيها بروسيسور كواد كور كادونسي à 2.26 جيجا هرتز، un chipset Qualcomm Snapdragon 801. المصورة متاع البلاك بيري باسبورت هي 13 ميجا بيكسل، تصور فول اتش دي بالنسبة للفيديو مع 60 تصويرة في الثانية. المصورة القدامية تصور 2 ميجا بيكسل. استعمال البلاك بيري كيف ما نعرفوا هو استعمال مهني بالأساس، والبلاك بيري باسبورت يعطي الإمكانية بما أنه يمزج بين الاستعمال متاع الكلافي فيزيك والإكران تكتيل اللي يتميز بفلويديتي في الاستعمال مع القوة متاع البي بي 10 لوس متاع السمارت فون هذايا. الإيجابيات بالنسبة للبلاك بيري باسبورت هي الاوتونومي القويه والميزه نتاع الاكران 4 اللي يزيد قرابه 30% في التصويره والا قدره القراءه مقارنه بالاكران 5 بوس 16 نوفيام. السلبيات بالنسبه للبلاك بيري باسبورت هي قله لي زابليكاسيون مقارنه بالاي او اس والاندرويد، ووجوب انك تستعملوا بزوز يدين باش تعمل مانيبيولاسيون ولا نافيغاسيون على السمارت فون هذايا. لاستعمال السمارت فون هذايا لاجراء مكالمه تنجم تستعملوا بيد واحده. البلاك بيري باسبورت اليوم موجود في العالم اون روبتور دو ستوك في برشا اسواق عالميه، لكن السؤال اللي يطرح نفسه هل باش يتباع في تونس ولا لا؟ السمارت فون اللي خلط لتونس خلط لي ديفلوبور التوانسه باش يخدموا دي زابليكاسيون تونسيه للبلاك بيري وورلد. لكن بالنسبه لبرنامج اطلاق البلاك بيري باسبورت في تونس فانه السمارت فون هذا ماهوش محطوط في الرود ماب نتاع بلاك بيري بالنسبه للنشره الجايه. النيه قائمه انه يتلانسا في تونس لكن مش في الوقت الحالي. في ايتك نحيو الفيست ونشمروا على السواعد، لا لي شيء الا باش نحكيو على البرودوي هذا اللي يحضر لاول مره في تونس، اسمه ميو. شنو الاستعمالات نتاع البراسلي هذايا وشنو الفائده نتاع البراسلي هذا وشنو نجموا نعملوا بالبراسلي هذايا. من هنا باش نبداو موعدنا في تيك نيوز. هي واحدة من أهم لي جادجيت اللي ظهرت المدة الأخيرة. ميو هي براسلي تمشي بالريكونيسونس جيستوال، تخليك تتحكم في البيسي، تلعب جو فيديو، تتحكم في الكاميرا وتصور وتحط تصورك على فيسبوك، تنجم تتحكم في درون أو حتى في كرهبة صغيرة. هذا الكل عن طريق ميو اللي معاها كيت دو ديفلوبمون للمطورين باش يخدموا عليها. ميو تقيس السينيال الكتريك في الميسكل بسرعه كبيره، وعن طريق البلوتوث سمارت كونكشن تنجم تربط على اي جهاز تحب تتحكم فيه، والمانيبيولاسيون تكون سهله ياسر. تنجم تبدل اغنيتك في اي تونز، تنجم تزيد في الصوت وتتحكم في الات وفي الضوء. من ابرز لي بارتنير نتاع ميو هو لو دي جي ارمين فان بورن اللي يعتبر شريك هام بما انه يلبس البراسلي نتاعو سور سين باش يتحكم في الضوء نتاعها. ميو تباع اون بري كوموند ب $149 وتجي من نيوزيلندا، واول كعبه خلطت لتونس من ايامات قليله. زعما كيفاش باش يخدموا عليها لي ديفلوبور التوانسه؟ نستناو وتشوفوا التفاصيل في اي تك. من مدة مش طويلة برشا مايكروسوفت كشفت على الويندوز 10 لكن من غير معلومات معمقة على الاوس نتاعها اللي باش يمشي على لي بلاتفورم الكل موبيل اي بي سي. حاجتين تاكدنا منهم مؤخرا انه الويندوز 10 باش يكون اون دو فيرسيون مخصصه للبي سي اون فيرسيون ديسكتوب وفيرسيون مخصصه للموبيل باش تكون اون فيرسيون سمارت فون تابلت. وحاجه اخرى انه التفاصيل الاوفر على الويندوز 10 باش تكون في اول 2015 والاكثر انها باش تظهر في ايفينمون كبير باش تنظموا مايكروسوفت السي او اس في لاس فيغاس في جانفي الجاي.
جولا هي ماركة من فنلندا قاموا بتأسيسها مهندسين من نوكيا خرجوا من الشركة بعد ما شرتها مايكروسوفت. جولا تخرج دي سمارت فون يخدموا بOS اسمه سيلفيش، لكن قعد ظهورها محتشم ومقتصر على بعض المناطق في أوروبا. الماركة الفنلندية يمكن ياسر باش تخلط الأسواق أخرى في الأشهر الجاية، وهذا بلا سمارت فون جدد متاعها وبأول تابلت من الماركة الفنلندية باش تكون 8 بوس. الريزوليسيون متاعها 2048 x 1536 بيكسل، مصورة 5 ميجا بيكسل، 2 جيجا de RAM, 32 جيجا de stockage وان بروسيسور كواد كور كادونسي à 1.8 جيجا هرتز. البروسيسور هذايا انتلاتوم. كل الخاصيات نتاع التابلت هذيا ذكرنا بتابلت حكينا عليها من ايامات قليله، هي التابلت اللي باش ترجع بها نوكيا لا N1. ال جي ناوية انها تلعب من جديد الكارتة نتاع الاكرون انكورفي. اخبار تاكد اللي ال جي باش تكشف في السي او اس على ال جي جي فليكس 2 الجينيراسيون الثانية من السمارت فون نتاعها اللي فيه اكرون معوج. الاخبار اللي خرجت على ال جي جي فليكس 2 تاكد اللي ما فماش تغييرات كبيرة في الديزاين نتاعو، لكن الاكرون المرة هذه باش يكون فول اتش دي. حكينا لكم اليوم على ميو حضورها في تونس لأول مرة. أكيد أنا باش نرجعوا نحكيو على ميو والخدمة اللي باش نتخدم عليها في تونس في المواعيد الجاية من آي تك. شكرا لكم على حسن المتابعة، نخليكم مع دقيقة أورانج. تحية محمد علي السويسي في الأمان. اليوم نقدموا لكم المنيو إتوال 111 دياز متاع أورانج اللي يمكنك باش تشوف وتخدم لي سيرفيس اللي توفرهم لكم أورانج حسب لوفر نتاعك. تنجم تمشي على ماليني وتبدل لوفر اللي عندك ولا تتبع الكونسوماسيون بتاعك. في مي نيميرو إليميتي تنجم تزيد ولا تبدل نمروك المفضل. على سيرفيس براتيك تلقى الخدمات اللي تستحق لهم الكل كيما غابيل موا، ريشارج موا ولا اس او اس كريدي. وتنجم زاده تشي لي زوبسيون فوا، اس ام اس اي داتا. بسيرفيس بارامتري مون موبيل تخدم بيه الانترنت موبيل والام ام اس. وفما زاده لي سيرفيس دو جوانيابيليتي اللي تلقى فيه لي سيرفيس ابل مونكي والميساجري فوكال. بالمنيو إتوال 111 دياز ما تستحق حتى كود آخر وتلقى فيه خدمات أورانج اللي تستحق لهم الكل. لأكثر معلومات على العروض فيكس موبيل وإنترنت www.orange.tn. تخليك ديما كونيكتي وتمتعك بأحسن تغطية وأول ريزو 3G في تونس، وزيد توفر لك لي ميور سمارت فون وكل الحلول باش تكونيكتي انتي بالكلي 3G ولا مع الأصحاب بالكلي دومينو ولا مع العائلة الكل بالفلاي بوكس. وإذا حاجتك بكونيكسيون إليميتي عليك باللايف بوكس. أورانج، votre coach numérique.